بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بالجميع في حلقة جديدة من سلسلة تعلم وتعليم الفرنسية بالطريقة الجوبرية. راح نتناول فيه تكملة لما رأيناه في الدرس السابق اللي درسنا فيه الCOE، وهو اللي فسرت لكم لماذا سميناه بالعربية بالمتلقي، لأننا لم نجد له تسمية بالعربية أو لم نجد له مكانا في اللغة العربية، فسميناه المتلقي اللي تقابله COE بالفرنسية. إذا متلقي. لو نشوفوا كيف صرفناه البارح، جيتكم البارح أنا مثال مع الفعل بارلي، تكلم، صرفناه في الحاضر. احنا شفنا قبل إذا كان الفعل يخلص أو ينتهي بأر كيفاه نديرو التصريف تاعو في البريزون. كما راكم تشوفوا جو تدي أو، تو تدي أو اس، إل يدي أو، ال نهايتها تكون أو، نو أو ان اس، فو أو زد، إل أو ان تي، و ال أو ان تي. وبعد أنا قلت لكم البارح تكلمت في هذا الموضوع، مثلا نقول جو بارل، أنا أتكلم. هذا شفناه قبل، شفنا الفعل كيفاش نصرفه في الحاضر وكيف نصرفه في المستقبل وكيف نصرفه في الماضي. وإنما وكأن الجملة بقات مقتصرة على الفاعل. كي نقول جو بارل أنا أتكلم، وإنما مع من أتكلم. اليوم والبارح والحصص الماضية ضفت لكم طرف ثاني في الجملة، فأصبح الفاعل والفعل والذي تلقى هذا الفعل احنا سميناه المتلقي. كما هنا نقول جو بارل، مع من أنا أتكلم؟ جو بارل افيك مثلا توا نديروها بتو، تو تساوي تو كما شفناها في الجدول سابقا. مثلا أو الجملة اللي بعدها tu parles، أنت تتكلم مع من؟ مع مو هي أنا. دائما يا جماعة رجعوا للجدول، تشوفوا الضمائر وتشوفوا أمامهم الCOE. جو تقابلها مو، tu تقابلها تو، و إل يقابلها لوي، وهلما جرات. تشوفوا كامل ضمائر الCOE وما يقابلها من ضمائر الفاعل. هنا كون الجملة الثالثة نقولوا إل بارل، هو يتكلم مع من؟ هو يتكلم مع فو. بالعربية نقول هو يكلمكم، لأن فو هي أنتم، كم. اللي بعدها البارل هي تتكلم مع من؟ مع هن، لأن هن المتلقي تاعها أو الCOE تاعها هو لوغ. اللوغ بارل. اللي بعدها نو بارلون مع من؟ مع لوي. لوي ما هو؟ ما يقابله لوي من ضمائر من ضمائر الفاعل هو إل، نحن نكلمه. اللي بعده فو بارلي مع من؟ مع لوغ. لوغ وينهم؟ هم، أنتم تكلمونهم. إل بارل هم يتكلمون، مع من راهم يتكلموا؟ معنا، هم يكلموننا في لأنها في الحاضر. هن كذلك يتكلمن، هن يتكلمن في البريزون. أنا غلطين في العربية هنا. هن يتكلمن مع من؟ عفوا، هن يكلمنه. في الأخير هنا يجي هنا لوي، نقول آل بارل، هن يكلمن لوي. لوي يقابلها هو ولا هي كما نحبوا. وفي العربية تكون هن يكلمنه ولا هن يكلمنها. كاين خطأ هنا في النون. هذا ما رأيناه في الدرس الماضي. أما اليوم راح بنفس الكيفية راح نشوفوا الCOE المتلقي، وإنما بعد ما نراجعوا ونمدوا هذه الأمثلة كذلك نطرقوا ليه في الماضي.
نمدو أمثلة يشرح لها الدرس. شكون اللي راه يشرح في الدرس؟ هو il explique. هنايا il explique كما رانا شفنا هنايا، هو يشرح الدرس لا لوسون. الفعل اكسبليكي شرح. لمن لها، لان كنت تروح تشوف الطابلو هذاك اللي قلت لكم يا جماعه ديما حطوه امامكم، ال تلقاو امامها لوي. il lui explique la leçon، هو يشرح لها الدرس. مثال ثاني، تصنع لنا الكعكة. هي تصنع لنا الكعكة. تصنع الفيرب صنع هو الفيرب faire. elle fait du gâteau. لمن لينا نحن nous. elle nous fait du gâteau. الجملة اللي بعدها، أقول لهم الحقيقة. alors je أنا هو القائل، je dis la vérité. لمن leur هم، كنت تروح تشوف أو هن. شوفوا دائما يا جماعة الجدول تلقاو فيه هذه التصنيفات. أول مع الفعل قلنا هنايا الجملة الأخيرة مع الفعل ديخ. المثال أو الجملة الرابعة، ترسلون لهن رسالة. من؟ vous أنتم. ترسلون الجملة هي أصلها vous. ترسلون envoyer. vous envoyez une lettre. le verbe envoyer أرسل. لمن leur هذه إما il avec s وإما elle avec s. وهنا نقدر نقول الجملة بالعربية أنتم ترسلون لهن رسالة في البريزون. هذا ما رأيناه في الدرس الماضي. الآن لو نشوفوا بنفس الكيفية درس الCOE، وإنما كيفاش نحطوه في الجملة في الماضي. حنا كنشوفوا الفعل هنايا بارلي باش راه يخلص ينتهي ب ER. حنا قلنا لو أردنا أن نضع أي فعل في الماضي وجب أن نصنفه إما من أفعال 14 أم لا. يعني إذا كان من أفعال 14 نديرو الآتر، وإذا كان من غير ذلك نديرو الأفوار. كما هنا بارلي لا وجود له في 14 فعل، إذا درنا له الأفوار كما راكم تشوفوا الجملة هنايا أي. هذا رمز الأفوار. باش نحطوا هذا الفعل في الماضي وجب إضافة الأفوار بيصبح الفعل في الماضي، وإنما لوضعه في الماضي وجب كذلك نزع الآر ونحطوا الأكسون على الأو، تولي j'ai parlé. j'ai parlé. tu as parlé. شوفوا الأمثلة كما راهم. tu as parlé. il a parlé. elle a parlé. nous avons parlé. vous avez parlé. ils ont parlé. elles ont parlé. هذه الفعل راه عادي مصرف في الماضي، وإنما وش يحتوي هذا؟ يحتوي الفاعل والفعل ورمز الماضي بس. إذا أردنا إدخال الCOE المتلقي بنفس الطريقة تاع البارح كما راكم تشوفوا يا جماعة هنا الطابلو. tu قبلها te، je me، vous elle leur، il lui، و il leur كذلك، nous و elle lui. إذا أردنا وضعها في الجملة وجب وضع أو مجاورة الCOE للضمائر الفاعل. دائما الCOE يجي مجاور للفاعل. نقول je te ai parlé. je te ai parlé. دونك نشوف التصحيح تاعها في الصفحة الموالية. أنا تكلمت مع من؟ مع أنت، مع te. tu me as parlé. أنت تكلمت معي، لأن الفعل في الماضي. il vous a parlé. هو كلمكم في الماضي أنتم. elle leur a parlé. nous lui avons parlé. vous leur avez parlé. ils nous ont parlé. و elles lui ont parlé. إذن ما نراه في الجملة اللي أمامكم، عندنا هنا الفاعل، وعندنا هنا رمز الماضي، وعندنا الفعل المصرف الماضي، وهذو هما اللي تلقاو الفعل. فعل الكلمة هذا تلقوه
هذا المكتوبين بالأحمر هم الذين تلقوا الفعل تكلم، لذلك سميناهم المتلقي بالفرنسية COI. نشوف التصحيح كما شفنا الجملة السابقة هذه، احنا قلنا جو و تو و اي بارلي، وإنما لوجود دو فويال وجب حذف الأو ومات أكسو كما راها تولي جو تي بارلي. جو تي بارلي نفس الشيء tu me as parlé تولي tu m'as parlé، تصبح الجملة في الماضية جملة صحيحة. مثال ثاني، الفيرب فيغ صنع ولا فعل، لو أردنا وضعه في الماضي عادي ضمائر أمامكم رمز الماضي والفيرب مصرف في الماضي كما راكم تشوفوا. إذا أردنا وضع طرف ثاني في الجملة بنفس الكيفية نحط المتلقي فيصبح جو ت أي في، معناها صنعت لك. tu me as fait معناها صنعت لي. il vous a fait, elle leur a fait, nous lui avons fait, vous leur avez fait, ils nous ont fait, elles lui ont fait. هذا بالنسبة للفعل فعل نفس العملية. تصحيح تاعو je te ai fait تولي je t'ai fait، tu me as fait تولي tu m'as fait. فعل ثالث préparer نفس الشيء، إذا أردنا وضعه في الماضي ندير له افوار لأنه مش في 14 ونحولوا الار وندير له اكسون، هذا رمز الماضي، هذا الفعل مصرف بنفس الكيفية ونضيف له السي او اي كما راكم تشوفيه. وإنما الترتيب هذا جماعة ضروري، وجب وضع السي او اي مباشرة بعد الضمائر الفاعل. تولي جو تو اي بريباري انسي دو سويت كما قرينا تو مو ا، وبعدها راح نديرو تصحيح لما رأيناه تولي جو تو اي بريباري وتولي أصلها وتولي الكتابة الصحيحة نتاعها جو تي بريباري حضر. tu me as préparé تولي tu m'as préparé un repas par exemple. تطبيق، نعطيكم تطبيق يا جماعة، نحاولوا مع بعض نترجموا الجملة التالية. اشترى لي سيارة، اشترى كالفعل فعل اشوتي، وشكون اللي شرى؟ هو إل في الماضي. دوك تولي الجملة كيفاش؟ تولي إل اشترى كان في 14 ولا ما كانش اشوتي، اذا لا وجود له في 14، اذا راح نديروا له الافوار تولي il a acheté. ومن الذي استفاد من الشراء؟ انا. اذا وانا جوج تقابلها كاينه م، راح نشوفوا الجمله مع بعض. ها acheté هو مصدر acheté اشترى رمز الماضي، والشراء سياره ان فواتور. لمن الم، انا اشترى لي في الماضي، هذه راه واضحه. ومن بعد هنا نحو الأو لأن كما كنت نقول لكم قبل قليل ما نقدروش نخلو دو فويال تولي تو il m'a acheté une voiture. مثال ثاني، أعطيته مفتاح الدار، أعطيته الفيرب أعطى دوني، من الذي أعطى؟ أنا في الماضي. نديرو له افوار ولا أعطى ما كانش في 14، دونك نديرو له الافوار نولي جي دوني. ومن بعد لا كلي دو لا ميزون كيف راح تكون التركيبة تاع الجملة؟ الفيرب دوني أنا جو رمز الماضي اي، دوني هاي ولا هاي وراهي لا كلي دو لا ميزون تولي جو لوي دوني لا كلي دو لا ميزون. بنفس الكيفية كتبوا لكم رسالة، كتب écrire، شكون اللي كتبوهم؟ ils ont écrit une lettre لمن ليكم أنتم هما vous. بهذه الكيفية تستطيع أن تركب جملا فيها الفاعل وفيها الفعل، وقادر تكون رمز الماضي، ومن بعد قادر تكون المفعول، وقادر تكون المتلقي لهذه الجملة، فتصبح الجملة كاملة ورائعة. وإلى الملتقى.